من اجيك بجفن تنساني. عندي لسان شاعر ما يرد لسان، بس بحضرتك يتلعثم لساني. سلاسل ما تكض بدنيتي من اختار، بس هسه رفيع الخير كضانه ابوك الظهر واحلف انكر الناطور. وجاني طالبان وقلت مو اني، من بخل وحرام وش قد جمعت اموال، ومنهن ما اخذت بس لفة جفاني. اذا رزقي تعطل حكمة المعبود، اجيبه بدرب العوج وابد ما تاني. قلت اكبر وصل وداهمان الموت، وقبل ما اكتب بصيتي الجفن لفاني. كنت انكت هدوم ومن تهب الريح، اخاف ان لا اخباري لك قرداني. تعال وشوف حالي، تعال وشوف حالي، وسادت من تراب فراش تراب صار تراب غطاني. تشم الناس كانت والعطر فواح، بس هالسنة ما حد تدنالي. قبل من تمر تنشد بيت شيخ فلان، فتح السابعة غيروا عنواني. يدورون علي وينشد الدبان، ظلمة المقبرة وشلون يلقاني. عقب ما كان بيت منور من بعيد، طبيت القبر ما حد تعنالي. شيخ فلان راح صارت المرحوم، والعاشت بجد الزوجة الثاني. اموال العلم نابي طالب الكرام، صحت حيدر علي قدام عدواني. حبل المشنقة وقالوا له عوف حسين، قلت لهم حسين ببسط وجداني. وقمت حافل تفقت وللحشد هديت، بيوم الصاحيهم على السيستاني. وبعض ظلت بكيفك والتراعي بجود، دخيلك لا فضيح كبار عدواني، دخيلك لا فضيح كبار عدواني. لسانك حسوني، والله يحفظ الكاتب الفهادي. الشاعر ابو ياني الفهادي. والنعم منه، والنعم منه، صح لسانك حسوني.